اليوم الشتاء في منطقتي في عمان، أمطار خير كثيرة، أمطار خير كثيرة، جو جميل، جو جميل جدا. الشوارع مغمورة بالمياه والمي، أجواء جميلة جدا وممتعة. وهذا هو فصل الصيف، فصل الشتاء. ما شاء الله خير، والبرق في السماء ما شاء الله. الشوارع صوت الرعد، يعني حتى سكرنا الشباك. هذا حاليا وقت بعض الشباب وسكان الحي خارجين. ما شاء الله، يعني جو حلو ومرتب. المنخفض الجوي الآن ما شاء الله. تصوير ما شاء الله، المي كيف بالشارع، والرعد والبرق في السماء، نسمع صوته. ما شاء الله كيف بركة تبريك. الشارع كيف كان ناشف فجأة صار زي النهر، السيارات ماشيين، يعني جو حلو ومرتب. فعلا جو الشتاء من أجمل الفصول وأكثر الفصول الخير الجميلة. ما شاء الله، أمطار الخير والرعد والبرق في السماء. الأحياء السكنية ما شاء الله، صوت الرعد زي ما انتم شايفين وسامعين. بعض سكان الحي طالعين بالأجواء الحلوة الجميلة، أجواء جميلة فعلا ما شاء الله. يعني كل دقيقتين 5 دقايق بمروا بيزيد الشتاء والمطر ما شاء الله. يعني أنا جو فصل الصيف فصل الشتاء فعلا من أجمل الفصول عندي.
عندي على النافذة هون على الشباك، طلعوا كيف المي ما شاء الله. صارت زي السيل بالشارع بالحي. الرعد والبرق مع سكان الحي ماشيين بالأجواء الشتوية الجميلة ما شاء الله. أجواء حلوة وجميلة فعلا. هذا الآن بداية منخفض، كله خير إن شاء الله. المي كيف الشارع، البرق بضوي، صوت الرعد والبرق ما شاء الله. أجواء جميلة وحلوة وممتعة. هذا من الحي السكني، المنطقة السكنية، منطقتي السكنية الجميلة. هذا صوت الرعد زي ما انتم سمعين. ما شاء الله الأمطار، أمطار الخير والبركة. بعض السيارات في الحي السكني الماء والمطر فيه. ما شاء الله مياه زي البركة، زي السيل الجاري، مي قوية وسريعة.